انت هو شفتش السحلفه بتاعي؟ لا هتلاقيها هربت. ده امك تفكر تهرب عاجلها بعد 20 سنه اقول لها ياه انت لسه ما طلعتيش من باب الشقه. خمسه مليون ايه اللي واقف دي يالا؟ ده لا مش السحلفه بتاعتي. امال بتاع مين؟ شكلي بتاعتي يعني مش بتاعي؟ اه اسمها موديناتيلو؟ اه يبقى بتاعي. لا لا طب لا صدفه بقى رجل؟ اه يبقى بتاعي. لا سمعتك انا الصباح حرامي جايبه من الاوضه بتاعي يبقى بتاعي. لا احنا لقيناها من الاوضه بتاعتي. لقيناها في الاوضه بتاعي يبقى بتاعي. لا يعني مش بتاعي؟ اه مش بتاعي. طب غالي كده؟ لا مش هتغالي؟ اه يبقى بتاعي. لا يبقى الحرب من اجل السلحفاء والموت من اجله ونحن عداها. لا تشيل سلام.